انا اشتغل هنا عام يوم 20 يوم. هذا السبلت بعمره ما شايفه. السبلت ما شايفه. بعمره والله ما شايفه. لا والله. والله بعمره ما شايف السبلت. انا هسه ما اريد كل لا السبلت وكل شيء ما اريد، اريد بس على راتب العاطيني يعيشني، عايز اعيش بكرامه. صراحة ناخذ تليفونك، صابر على مدير الرعاية في الناصرية، واحنا بالناصرية حاليا، وتسوي لك لقاء ويا نائب رئيس مجلس والله وين ما محافظة. سنروح وياه. رئيس مجلس محافظة ذي قار لو سيد محافظ ذي قار، تروح تلتقي بيهم خلال اليومين ويطلعون لك راتب وما يكون خاطرك الا هاي طيب. نعم الله عليكم، مشكور الله. انت واهل الناصرية. الحمد لله من شفتك والتقيت بيك، الحمد لله. من هذا الرجال من بغداد. ادري بيك. من الزعفراني. على راسي والنعم بيك. جاي خطاب للناصرية. ادري بيك. وشفتك وما قصرت. ادري بيك، لا مو انت، انا مقصد لك انت، اقول لك هذول هم الكبار اللي يصيرون مسؤولين، خلي يديرون بالك علينا. ان شاء الله. والله العظيم. من الرفاعي. اي في روحته، والله العظيم ما خليت واحد ما رحت له. حتى تعرف بالحسين عيز الدوم. قلنا انا هلا بفلوس. اي والله قال الا بفلوس والله. بس مدير الناحية خوش. ما انا اقول لك ما اعرفهم، انا حتى ما اعرفهم، لا مدير ناحية اعرف انا اعرف. مدير الرعاية. انا اعرف هذا ابو الناصريه الابراهيمي، عود اريد انا اروح هذا بس ما ندلوين. مرتضى السعيدي مر على. ايه. مرتضى. ما ندلوين، ما ندل لا، عمي، ما حتى ما يجينا عمي، ما لا يجينا ولا اشوفه. لا والله. والله العظيم.